ما عرفت البشرية زي الأمة الإسلامية تقبل الاختلاف، بس بشرط ايش؟ بشرط ايش؟ انتبهوا الآن، بشرط انه احنا متفقين على البينات، البينات الواضحات هذه كلهم مجتمعين عليها. طيب الدين في نصوص سواء كان نص قرآن أو سنة، في بينات واضحات غير قابلة للاجتهاد ولا للتأويل ولا لغيره، هذه بتجد الأمة مجتمعة عليها. كيف بنعرف المسلم؟ إنه هذول المسلمين بيجتمعوا على البينات الواضحات. فإذا مين هو المسلم؟ المسلم اللي بيجتمع معاي على البينات الواضحات غير القابلات للتأويلات ولا الاجتهادات. بعدين بعد البينات اجتهدوا. طبعا مش عخاطرك تجتهد، يعني برضو في النهاية الناس بتعرف. واليوم سبحان الله البشر بشكل عام لما بيكون عندهم وعي، الله سبحانه وتعالى معطيهم إلهامات وعقل انه بيستطيع مرات لما الاجتهاد بشذ كثير كان قالوا لك روح اكثر الناس، يعني كان قالوا خلصنا، يعني بيظلوا الناس الله معطيهم ايش؟ قدرة حتى اذا مش بينة تماما، يعني قادرين يعرفوا انه هذا خلاف، هذا خلاف مدرسي، هذا امر محتمل، هذا انتبهتوا كيف؟ اذا لانه ليش بقول هذا الكلام؟ لانه هالقيد بده يصير قال يعني الاجتهاد مفتوح لكل الناس. وحتى في البينات لا خلصنا، في البينات هذه اصلا هي اللي بتوضح لك مين هو اللي خرج من الدين ومين هو المنحرف. اطلع عليه اذا شفته بيقفز على البينات انتهى الموضوع. اذا شفته بيقفز على البينات خلاص بصير يعرفوا الصغير والكبير. الان اذا كيف بتعرف اليوم؟ لانهم بده يدخلوا لك نجتهد واجتهاد وقبول الاخر في التفكير. انه اخر، طب انا بقبله الاخر، اذا الاخر مخالف لي بالدين بقبله مني انا. اصلا انا الوحيد الدين الاسلامي اللي اجى قال لي كيف اتعامل مع الاخر ولست عليهم بمسيطر، وهو حر في دينه مالكش علاقه فيه، بس انت بلغه. ببلغه انا بكذبش عليه وببين له شو هو. بعدين هيك انا شو علاقتي فيه؟ انا ممكن اتعامل معاه ببر واحسان وتفاصيل، هذا بس ما يقول ليش مسلم. فما مش يقول لي هو مسلم، لا انت لك دينك. تيجي تناقش ببديهيات الاسلام وبيناتها وتقول لي انا مسلم؟ لا، هذا مالكش فيها. انت مسيحي لهم ما لنا وعليهم ما علينا. انت يهودي غير مغتصب طبعا، لهم ما لنا وعليهم ما علينا. وهو الاسلام الوحيد اصلا، الاسلام الوحيد اللي نظم العلاقه مشان يقول لك انه في اخر ليوم القيامه. طيب لكن احنا بنتكلم الان في الدين الاسلامي مشان ما يظلوش يقولوا احنا مسلمين. الان عبر التاريخ الاسلامي ظهرت فرق ناقشت في البينات، خلص انتهى، المسلمين اخرجوها من الدين وبقيت موجودة، وهي اصلا بعضهم قال اخرجوني اصلا انا خارج. لذلك لو اجت للدرزي، ما هو الدرزي شيعي، ما هو اصلا الدروز انبثاق عن الشيعة، دين تشيع. الدروز بيقولوا لكش انا مسلم، خلاص بتقول لهم انت مش مسلم، مش مسلم، درزي انا خلاص. طيب هل بيعني انه درزي اني انا بظلمه؟ يعني بتعاملش معاه. طيب الاثنى عشرية ناقشوا في البداهيات. على فكرة كيف بتعرفهم؟ شوف شو عقيدتهم، بتلاقيهم خرجوا على البينات مش على المحتملات ولا على مثلا شو رأيكم بالصحابة وشو قال الله عنهم في البينات؟ كنتم خير أمة أخرجت للناس. طيب الشيعة بيقولوا لك لا، هدول كلهم كفروا ما عدا 5. الله يخرب بيتكم، احنا مش خير أمة، والله لو اجتمعت كل العالم ما كفر منا 5. احنا لو اجتمعوا علينا كل العالم ما كفر 5. هم يعني اللي قالوا عنهم كنتم خير، مخدوع فيهم الله كاين. شوفوا لما قال ومبشر فيهم قبل ايام، من قبل ما يجي محمد صلى الله عليه وسلم، مبشر فيهم قبل
محمد رسول الله والذين معه. ها، وبعدين ايش مثلهم وين؟ في التوراة والانجيل. هذول كان مثلهم في التوراة قبل ما يجوا. اللي قبل ما يجوا هذول كان ضارب فيهم الله مثل في الصلاح، ولما اجوا قال لهم كنتم خير أمة أخرجت للناس. واللي شفنا تاريخهم في حمل الإسلام ونشره هي هداية. هاي بينات ولا مش بينات؟ بينات ولا مش بينات؟ طيب وشو قال الرسول صلى الله عليه وسلم فيهم في الأحاديث؟ وكيف بينات؟ شو موقف الشيعة الاثنى عشرية من هذه البينات؟ انتبهتوا كيف بدنا نقيس الناس الآن؟ مش بدنا نقيسهم ويكونوا اجتهادات وقابلة للاجتهاد. بينات ولا مش بينات؟ بينات. هاي واحد. أبو بكر وعمر وعثمان وعلي بينات ولا مش بينات؟ لما نشوف الأحاديث الكثيرة وسيرة الرسول تفاصيل بشكل متواتر، بينات ولا مش بينات؟ مين بلعن أبو بكر وعمر وعثمان وطلع علي منهم اللي هو أصلا موالي لأبو بكر وعمر وعثمان ومسمي ولادته كمان زيهم؟ على فكرة مسمى ولادته أبو بكر وعمر وعلي. ها طيب، فلما بتيجي تشوف شو عقيدة، ايش بتميزوا الشيعة الاثنى عشرية، يعني ايش اساس عقيدتهم اللي بتقوم عليها؟ تجدهم يخرجون على البينات. بس عرفتوا كيف تعرفوهم هم وغيرهم؟ اما الاجتهادات ما هو اصلا طول عمرنا الامه، لذلك انا لما قلت لكم الامه الاسلاميه هي الوحيده اصلا اللي عبر تاريخها كمسار عام اللي طول عمرها اجتهادات، ومشهور هيو مشهور اجتهاداتهم كذا وحتى في مجلس الخليفة كان يأتي القسيس الراهب ويأتي الحاخام ويناقش علماء الإسلام في مجلس الخليفة. احنا الحق واحنا الحق واحنا الحق وانتم الحق. يناقشوا في الإسلام. هذا ما حصل في التاريخ. طيب بيجوا ناس كان قال لك طب ما حصل مع فلان. ايش هذا؟ احنا بنحكي عن حادثة وحادثتين ولا عن مسار الأمة؟ هذه الحوادث طب اليوم بعطيك منها أنا الحوادث كثير، ناس مش مستعدين يقبلوا منك ولا شيء وعلى طول يم بكم لك بالعصا ما موجود. بسمي حاله تقي. طيب إذا اليوم كيف نميز هذه الفرق؟ شوف ايش عقيدتهم. أنا شايف عقائدهم تقوم على الخروج على البينات، ولا ما عمرنا أصلا إحنا ممكن نيجي نحكم على إنسان بالكفر أو الخروج من الدين لمجرد قضية اجتهادية. مش معقول. لا، كله واضح. وبالتالي أنا الآن ما عنديش أي شك هذول مش مسلمين. وبظنوا بعض الناس إنه قولي مش مسلمين لأنه على ضوء المشاكل وجرائمهم مع الشعب السوري. لا، ما هو مش كل الشيعة متفقين على وجهة نظر كهان إيران وكهان العراق في قتل الشعب السوري. ومش معناته قولي إنه مش مسلم إنه أنا بعد أعده مرتد. لا، هو مش مسلم وبس. وأنا حتى قلت إنهم هذول أهل الكتاب، مش معناته أنا بظلمهم إلا إذا كانوا ظالمين وقاتلين، وجرائمهم مع الشعب السوري مش رح ينساها حدا، ومعروف مين اللي أجرم. تمام؟ ولكن مش معناته نطلقها على كل شيعي ما كان له دخل في الموضوع. وبالتالي احنا مش جايينك نقول لك انك كافر لانك اشتغلت هذا الشغل انت والكهان تبعوك اشتغلوا هذا الشغل. لا، بعد ما انت فهمتنا شو دينك. في الاول كنا نقرأ عنك، هلقيت صرت انت تقول. صرنا ندخل على فضائياتهم، وصرنا ندخل على مواقعهم اللي هم في الانترنت اللي هم بقودوها، سواء كان ائمتهم بما انا داخل على السيستاني وغيره. لا خلاص، صار بالنسبة لي واضح وانتهى الموضوع. تمام؟ الناس بتقولوا لي طب في علماء بيعرفوش، العلماء اللي عندنا بيعرفوش. ولذلك بس انا قلت اسألوهم سؤال واحد، اللي بيقول انه بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم في 12 مشرع ناخذ عنهم الدين جبرا، شو بتقول فيه؟ بس هذا غير القضايا الثانية. اما اذا فديروا بالكم، هذا مش معنى كلامي انه احنا مش قادرين نتعامل مع هذه الفرق كلها. احنا الوحيدين اللي الدين قال لنا كيف نتعامل. وحبيت اليوم اركز شو معنى مرتد. وديروا بالكم العلماء بحثوا وكثير من الناس مش متصورين شو يعني العلماء قولهم بمسألة المرتد. حتى في ناس بحثوا موضوع الطفل اللي بعده ما بلغش في أسرة مسلمة
ولما بلغ كافر هذا مرتد ولا لا، وناقشوها. مش وقتي الآن أناقشها. تمام؟ فهون طيب انت دينك هذا، بس ما تظلكش لازق فيه. اكثر الشبهات على فكرة، اكثر الشبهات اللي تطرح حول الاسلام والكذب وكذا مأخوذة منهم. يعني هم الان صاروا سلاح الفاسدين وسلاح الكفار في الارض كلها، مأخوذ الشبهات من الشيعة. من بروحوا بيطلعوا شو بيقولوا الشيعة وبيجوا بواجهوا المسلمين. ومش بس هيك، وبنشئوا ابنائهم على عداوة المسلم. ما اظن اليهودي على فكرة بنشئ ابنه على عداوة المسلم، بجوز على عداوة الفلسطيني، ولا النصراني يعني بيكون قلق كثير، لكن هذول بيرضعوا اولادهم اعداء المسلم. وخدعونا بقضية سنة وشيعة، وانا قلت طلقوها هاي، فيش شيء، في مسلم وبس، في بينات، من خرج على البينات ليس بمسلم. بيقولوا لك طب ما في من السنة خرجوا على البينات، وانا اقول لك انهم مسلمين. اللي شو سنة ومش سنة؟ اللي بخرج عن البينات. اما هذول اللي بعبك وبدهم اياك تقول انهم مسلمين، وكل الشبهات وكل المطاعن الملاحدة بيجيبوها منهم، وبيربوا ابنائهم على الحقد عليك. بنسمعهم وبنقرأ لهم وما حدا بيقول عنهم، لانه الاصل تتحقق. نعم احنا متحققين الان، وانا شخصيا كان لي زمان في 79 وغيرها مواقف. تمام؟ ولكن ادرس بدك تبين. هذا بيعني العداء؟ ابدا. العداء معروف اسبابه. عداء لا، رفضه لا، مش ممكن تتعايش معاه في من بلد. ولا ما هو انا مسلم اصلا، وانا اصلا اليهود لما كانوا يضطهدوا قلت كانوا يهربوا للدولة الاسلامية، والمسيحية هاي كنيسة القيامة موجودة قبل الاسلام بقرون، وهي هذا اليوم موجودة، مع انه اجت دولة الراشدين ودولة الامويين ودولة العباسيين ودولة العثمانيين وكنيسة القيامة موجودة.